بتكوني حاسة حالك مضغوطة وحابة تحكي وأبواب الدنيا مسكرة قدامك، كوني واثقة مانك لحالك وانتي قادرة تحكي وتوصلي يلي بقلبك. في مين يساعدك وفي مين يساندك وفي مين رح يكون معك ايد بايد. لهيك نحن خلال حملة ال16 يوم وكل يوم من كل سنة نحن مع كل الناجين من العنف القائم على النوع الاجتماعي. لهيك لازم تضل سوريا خالية تماما من العنف القائم على النوع الاجتماعي. كوني واثقة نحن معك.